قبل ما نتكلم عن اللقاء، أي شخص منكم أيا كان الانتماء بتاعه بيحب المغامرات، التوتر، النهايات الغير متوقعة. افتح شاشة التلفزيون هتلاقي فريق لابس تيشيرت أبيض بخطين حمر اسمه الزمالك، أكبر قلعة رياضية في مصر. هيحقق لك المعادلة دي، وإنك مع كل مباراة سواء نهائي بطولة أو مباراة محلية في دوري هتلاقي نفسك بتعيش الفيلم ده. والبطل اللي في الفيلم لعيبة الزمالك، والمشاهد هو المشجع الزملكاوي البسيط اللي بيحلم مع كل مباراة بنهاية جميلة. الزمالك النهاردة بيواجه منتخب بيراميدز، وهو الاسكواد الأجهز في أفريقيا مش بس في مصر، ولكن الزمالك داخل اللقاء بشخصية البطل، بطل سوبر القرن، وبيبدأ صفحة جديدة في رواية جديدة عنوانها التحدي الإجباري. الزمالك بيبدأ التشكيل ب4-2-3-1. في حراس المرمى محمد عواد، قدامه قلبين دفاع حسام عبد المجيد والمسلوسي، باك رايت محمد شحاتة، وباك ليفت بنتايك. قدامهم زياد كمال ديفندر ميدفيلدر، وعبد الله السعيد ميدفيلدر سنتر. قدامهم ثلاثي هجومي، زيزو كهاف رايت، وشلبي كهاف ليفت، وناصر كوستا كبلاي ميكر، والجزيري كسنتر فيرود. مع بداية اللقاء محاولة من سكواد الزمالك في تنفيذ اسلوب الهاي بريس او الضغط العالي، ولكن جودة لعيبة بيراميدز وسوء تمركز بعض لاعبي الزمالك كان قادر ان يجبر الزمالك على التراجع وتغيير سياسة الضغط العالي الى اسلوب ميديم بلوك. تعال نشوف مع بعض هنا في المشهد ده احمد سامي بيبدأ عملية البيلد اب او بناء الهجمة، بيعمل باص لابراهيم عادل. شوف معايا هنا تمركز زياد كمال والتحرك بتاعه، ولا هو ماسك رمضان صبحي اللي هو اصلا مع عبد الله السعيد، ولا ضغط على ابراهيم عادل. وده بيجبر محمد شحاتة ان يسيب المساحات دي كلها في ظهره علشان يقفل او يعمل بلوك على ابراهيم عادل، ويكون في اللحظة دي محمد حمدي لاعب حر. وبكل سهولة طبعا باص واحد بس كان كفيل ان يضرب التمركز بتاع محمد شحاتة، والسبب في تباطؤ سوء تمركز زياد كمال. وفي مشهد متكرر شوف معايا هنا احمد سامي بيبدأ رحلة بناء اللعب. زياد كمال بيفكرني طبعا بمصطلح ابيعه نفسي، وبينزل مع بلاتي توريه ويترك نفس المساحة في ظهره اللي بينزل فيها ابراهيم عادل بنفس النمط. شوف معايا هنا محمد شحاتة بيوجه زياد كمال ان ابراهيم عادل لاعب حر في ظهره، والتوجيه ده لفت انتباه زياد كمال في اخر لحظة علشان يقفل على ابراهيم عادل ويجبر ابراهيم عادل ان يغير مسار اللعب عند الشيبي وصديق اجولا. وهنا محمد حمدي بيبدأ عملية البيلد اب، بينزل يقابل زياد كمال اللي المفروض يكون دور زيزو او الجزيري، ولكن التلت الهجومي ما كانش بينفذ عملية الهاي بريس بشكل جيد، وبيدي فرصة للاعبي بيراميدز ان هي تعمل عملية البيلد اب بكل سهولة. وبخطوتين بس من محمد حمدي بيخرج زياد كمال بره اللعب ويفتح لنفسه زاوية تمرير لرمضان صبحي. شوف معايا انا زياد كمال مفيش اي دستروي او اي ضغط منه على رمضان صبحي، وده بيجبر شحاتة طبعا ان هو اللي يقوم بدور الضغط ده. وباص واحد من ابراهيم عادل. بس قبل ما نشوف مع بعض الباص ده خلي عينك معايا على زياد كمال اللي هو المفروض بيغطي مكان شحاتة. مفيش زياد كمال، اصبح في باص من رمضان صبحي لابراهيم عادل. هنشوف مع بعض الهدف الاول في نادي الزمالك في الدقائق الاولى وايه سببه. زياد كمال. ومن المشاكل اللي كانت بتواجهنا في الشوط الاول افتقادنا لسياسه البوكس ميدفيلد اللي كانت بتسهل علينا الخروج بالكره. بص معايا هنا ناصر ماهر بيمرر لزياد كمال، مع ان كان ممكن التمريره دي تكون لحسام عبد المجيد او شحاته، ولكن زياد كمال بيفقد الكره. وهتقول لي ايه السبب؟ عدم احساسه بالمكان اللي متواجد فيه، وان مفيش اسكان بيحصل منه. ومع محاوله افتكاكه للكره من رمضان صبحي مفيش توب فتنس عنده، مفيش ماتش فورم عنده، ولكن في الاخر بتمر علينا بسلام. وهنا في المشهد ده مصطفى شلبي ورحلة البحث عن الكنز اللي على الخط، ومش هيلاقيه، والله ما هيلاقيه. بس تعالى هنا شوف هنا معايا محمد شحاتة قرر يتخلى عن مركزه وعن أرضه، وقرر ياخد قرار إن يعمل بلوك على محمد حمدي، وكأنه بيقول لإبراهيم عادل افعل ما شئت في الجبهة. إبراهيم بيتحرك على قلب ملعب الزمالك اللي متواجد فيه مين؟ زياد كمال. مفيش أي دستروي، مفيش أي ضغط. كل اللي عمله زياد كمال ان بيجري ورايح يبلغ خط ظهر الزمالك ان ابراهيم عادل جايب الكوره وهينفذ علينا هجمه خطره. وطبعا شحاته مع نفسه في سباق ال 100 متر. بس شوف المشهد ده، بنشوف ناصر كوستا بينفذ رمية التماس وبيرجع يستلم الكرة من شحاتة. في المشهد ده حد شايف معايا زيزو؟ لا. طب حد شايف معايا الجزيري في نفس الاريا؟ لا. بس هنا ناصر كوستا
بينطبق عليه مصطلح الجيم تشينجر، وبيصنع وبيفتح مسار لنفسه، وبينفذ عرضية أرضية لأحسن 9 في مصر، الخديوي، ليحرز الهدف الأول ويعدل كفة المباراة. وبتتوالى هجمات بيراميدز، ولكن الحظ بيكون حليف لسكواد الزمالك. ودي لقطة بتوضح لينا ازاي كان شكل جبهة شحاتة، وفين زياد كمال وبيعمل ايه. وفي المشهد ده الزمالك كان بيحاول يصنع محاولات لنفسه في ظل التخلي عن اسلوب البوكس ميدفيلد، وذكرنا السبب طبعا. ناصر ماهر بيفتح مسار تمرير ورسم نمط لزيزو اللي بيعمل كروس عرضي للجزيري وشلبي اللي كان ممكن يتم احراز هدف من خلالها، ولكن شلبي متواجد وبيحاول وهيحاول وهيحاول ومش هينجح. ومع بداية الشوط الثاني ميس باص كتير من لعيبة الزمالك وعبد الله السعيد في مباراة هي الأسوأ منذ انضمامه للزمالك، بتحول مسار اللعب من بناء هجمة إلى استقبال هجمة خطرة بتسبب ضربة جزاء على اللاعب الأفضل في المباراة محمود بن تايك، وأثناء تنفيذ ركلة الجزاء في مشهد لا يحدث حتى في الروايات أو الأفلام بيهدر رمضان صبحي ركلة الجزاء. ومع مرور الوقت بيخرج اللاعب الأسوأ في المباراة في الزمالك مصطفى شلبي، وبينزل ميشالاك وبيحاول يكون لينك اب ليه جيد مع بنتايك. وفي مشهد متكرر لونج باص من زياد كمال في مكان مؤثر لميشالاك اللي بيوصل لأبعد نقطة في الملعب. بص ميشالاك هنا مش لاعب عشوائي، بص بعينه قبل ما يعمل الباص العرضي وشاف فين زيزو اللي نفذ الكورة بصورة أسوأ من السيء، مع ان كانت ممكن الكورة دي تنهي المباراة وما توصلناش للسيناريو اللي جاي وهنتكلم عنه. سيناريو وحوار وقفلة كل فيلم لينا، هدف تحطيم الأحلام وكالعادة من لاعب ليس الأول في حالة رحيله عن الفريق. شفناها قبل كده، شفناها من كهربا ومن إمام ومعتز إينو وبنشوفها من أوباما، ولكن رحمة ربنا بتنزل علينا. وده ليه؟ عشان احنا غلابة، والله العظيم غلابة، ونرتاح من صداع كان ممكن يحصل على الغلبان ده، وعلينا من جمهور بيشجع وبيتحرك من لجان. وبنوصل لركلات الترجيح في سيناريو معاد من سيمي فاينال كاس مصر، وبيهدر حبة الكريز آخر ركلة جزاء، ويحرز الأفضل في مصر أحمد السيد زيزو آخر ركلة جزاء، ويوصل الزمالك لفاينال كاس السوبر المصري، ويفوز زيزو بجائزة أفضل لاعب في المباراة. وزيزو ياخد الجائزة ويروح لأصغر مشجعة زملكاوية في الملعب علشان تاخد معاها جائزة أفضل مشجعة في الملعب.